عملتها لهم بقى من غير فراخ ولا لحمة، وبجد كان طعمها جميل جدا، وكمان خلصت في نفس اليوم من حلاوتها، وكمان سهلة وسريعة وما بتاخدش بقى وقت خالص ولا حتى مجهود. ممكن كمان تضيفي عليها كل حاجة انت عايزاها، بس ياريت بقى في بداية الفيديو كده تدعميني بلايك وكمان شير ومتابعة، وتعرفيني في الكومنتات من اي بلد بتشوفيني. وما تنسيش كمان تصلي على النبي. جبت بقى الحلة بتاعتي وحطيت فيها 3 معالق زيت كبار ونص معلقة من التوم المفروم، وقلبته بقى. واول ما شميت ريحة التوم حطيت عليه بصلاية كبيرة مفرومة، وبعد كده جبت المشروم ومسحته في فوطة ناشفة عشان طبعا هو ما بيتغسلش، وبعد كده بقى قطعته شرايح وشوحته بقى مع البصل كويس جدا. وكمان المشروم ليه فوائد كتيرة جدا، زي ان هو بيقوي المناعة وكمان بيحارب السرطان وكمان بيخفض ضغط الدم. وبعد كده بقى جبت البروكلي وقطعته القطع وحطيته في مية مغلية حوالي 3 دقايق، زي سلقته كده طبعا نص سلقة مش سلقة كاملة. وكمان المية المغلية هنا بتخليه لونه اخضر وجميل. كمان جبت كوبايتين لبن ودوبت فيهم معلقتين كبار من الدقيق الابيض وحطيتها عليهم. طبعا بعد ما شوحت الخضار كويس وتبلتهم بقى بملح وكمان فلفل اسود و7 بهارات وتوم باودر وبصل باودر، ممكن كمان نحط رشة من القرفة لو حابين. وبعد كده بقى حطيت معلقة كبيرة من القشطة وكمان قطعة من الجبنة الرومي بس قطعتها مكعبات، وكمان كوباية من الجبنة الموتزاريلا، وضفت كمان جزراية كبيرة مبشورة وزيتون اسود، وقلبتهم بقى كويس جدا لحد ما القوام معايا تقل. لو جبتي بقى مكرونة ومش عارفة نوعها ايه وشاكة فيها ممكن تعجن معاكي، اهم خطوة بقى في انك تسلقيها وما تعجنش بقى معاكي خالص. هاتي مية مغلية واول بقى كده ما تغلي حطي فيها ربع كوباية من اللبن اللي هو الحليب، وكمان معلقتين كبار من الزيت. وبعد كده بقى حطي المكرونه بتاعتك وقلبيها كويس جدا وسيبيها بقى لحد ما تتسلق، وانسي بقى معاكي ان هي تعجن خالص. انا هنا استخدمت مكرونه فرن، انت ممكن تستخدمي اي نوع انت حباه، بس طبعا الافضل في الوايت صوص هي المكرونه الفرن. وبعد بقى ما المكرونه اتسلقت معايا حطيتها بقى على الصوص وقلبتهم بقى كويس جدا مع بعض حوالي دقيقة واحدة بس، وبكده بقى يكون جاهزت معانا مكرونة وايت صوص وكمان من غير فراخ، هي بقى بالخضار والجبن. بس بجد بقى جرب المكرونة بالوايت صوص بالخضار بالطريقة دي وهتعجبك جدا، وكمان مش هتاخد منك وقت خالص ولا مكلفة، وسهلة وسريعة وطعمها بجد جميل جدا، وكمان خفيفة لدرجة ان هي تنفع كمان معانا عشاء مش غدا بس. اعمليها بقى بالطريقة دي وهتعجبك جدا، وكمان كل اللي هيدوقها منك هتعجبه. ما تنسيش بقى الشير والمتابعة وكمان اللايك الجميل بتاعك، وتعرفيني كمان رأيك في وصفة النهاردة، وتعرفيني برضو بتحب العرض الصامت ولا التسجيل الصوتي. وبس كده وبألف هنا.